السلام عليكم. اليوم جيت غادي نشارك معكم واحد الدجاجة غادي نحمرها بعد ما غسلتها بالحامض والملحه وسكنجبير وخليتها تنشفات. دابا غادي ندوزو للشرموله. الشرموله كاين القزبر والمعدنوس، كنقويو المعدنوس، ريوسه ديال الثومه، اللب ديال الحامض ها هو، وكنزيدو العطريه. العطريه كاينه البزار، كاينه خرقوم بالعود مخلط بالضامه، كاينه السكنجبير، وكاينه نص ضامه ديال السمن. انا ما درتش الملحة لحقاش مغسول بالملحه، وكاينه الحامض وكاينه الضامه ديال السمن، هادو كلهم فيهم الملحة. نخلطوا هاد العناصر ونطحنوها ومن بعد غادي نرجعوا لكم ان شاء الله. من بعد ما طحنت الشرموله ها هي، المهم كنشد الفروج كنتقبو بالموس من هنا، من الصدر من هنا، باش كنخشي فيه الشرموله هكا. المهم سمحوا لي راه غير يد وحده، انا هكا ما بين الفخاد بحال هكا. صافي دابا ها هو شرملتو كامل تبارك الله. غادي نخليه ليلة كاملة حتى الغدا ان شاء الله، وغادي نطيبو يشرب يبات في قامته. كنمرمدو هاد الكبيده ديالو والقمصه وداكشي في الشرموله، كنضيفوهم مليح، كنخليو كلشي حتى الصباح ان شاء الله بحول الله وقوته الا بقى العمر. من بعد شلطنا البصله بهذه الطريقة، غادي نكبو عليها الزويته وغادي نشحروها حتى تنزل. هذا نوريكم شنو غادي نزيد عليها ان شاء الله الرحمن الرحيم. من بعد ما نزلت البصله ديالنا ولا الذهبية، كنزيد شوية د العطريه على البصله، كنديوها ونجيبوها بحال هكا. كنمرقو بعد ما مرقنا. كنهزو الدجاجة ديالنا كنحطوها على الصدر هكا، وكنرجعوها طيب. من بعد ما نشفات لنا الدغميره هي بحال هكا، كنضيفو الزيتون، كنديو نجيبوه وكنرشحوه فوق العافية غير طلع فيه الغليه ونطفيو عليه. من بعد شوية فليفله وقطعتها، زدت عليها شوية البصله وشوية مطيشه. هذه هي الشليضه ديالنا عادية، يعني ماشي شي حاجة كلشي كيعرفها. على كل حال الحمد لله والشكر لله. ومن بعد خديت البطاطا. قطعتها morceaux بحال هكا وسلقتها. من بعد غادي نسوطيها في الزيت ان شاء الله الرحمن الرحيم. سلقتها بالماء والملحه. وهاد الشريده ديالنا راه كتنعرفوا، كلشي كيعرف التخليطه ديالها: شوية الملح، شوية الزيت، شوية الكمون. هذا هو الشكل ديال الفروج ديالنا محمر. شوف التغميره تبارك الله ما شاء الله، جات غزاله وملبيه. ريحتها غزاله، شهيتكم يا ربي، سمحوا لي. انا قطعت الشريطه البطاطا. هذا هو الشكل النهائي الفروج ديالنا، اشتركت معكم اليوم. بالصحة والراحة، نتمنى للخير. غدا متواضع، الحمد لله والشكر لله على نعمته. بالصحة والراحة، سمحونا ما شهيناكم. ما تبخلوش عليا بال like و les abonnés. ما شاء الله تبارك الله، الله يقوي الخير في كل دار يا ربي. السلام عليكم.